وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وزكريا إذ نادى ربه وزكريا
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا وكانوا لنا خاشعين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا والتي أحصنت